بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. ما شاء الله. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. الله أكبر. الله الله. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله ما شاء الله. الله أكبر. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. ما شاء الله. الله أكبر. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله ما شاء الله. أحسن. جميل. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. الله. وكذلك نجزي المحسنين. الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله
ما شاء الله الله أكبر زينت ولينت ما شاء الله. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله الله ما شاء الله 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 إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الله ما شاء الله الله الله. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. ما شاء الله. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. الله ما شاء الله. قال هي راودتني عن نفسي قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها الله الله. إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن
كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. الله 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 ما شاء الله. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. ما شاء الله. الله أكبر. الله الله أحسن جميل. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار. ما شاء الله.